يا بابا يا بابا يا حاج يا بابا. ايه يا ابني؟ ايه يا ابني؟ خير؟ تعالى عايزك في كلمة. هو ده كله يا مجدي؟ ايوه. تعالى اقعد بس هنا تابعه لي، اقعد بعيد عني. حاضر تنعير تنعير. حاضر. انا عايز اقول لك على حاجة يا بابا. اتفضل. انا قررت اخطب. قررت ايه يا اخويا؟ اخطب. تخطب؟ اه تخطب؟ اه. اللهم صل على النبي. زغرات يا محمد ابنك عايز يخطب. بسم الله ما شاء الله. ومين بقى ست الحسن والجمال اللي عايز تخطبها؟ واحدة صاحبتي في الكلية. ده من امتى الكلام ده؟ لا ده من بدري. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر عليك. الله اكبر. انت ما بتحسش؟ ليه طيب؟ انت ما فيش عندك جواك اي حاجه كده خالص؟ هخطب بس. تخطب؟ انت حتى كام من عشان تخطب؟ معاك. يعني انت ايه يا ابني؟ انت ايه يا ابني ما بتحسش يا ابني؟ انت ما بتحسش يعني ايه تخطب يعني ايه تخطب وتتجوز دي؟ انت احنا يا ابني لاقيين ناكل يا ابني، احنا لاقيين ناكل عشان تخطب. ما انت خاطب ومتجوز وجبت عيال. خاطب وخاطب متجوز؟ اه انا متجوز امك قسط يا اخويا. ايه؟ قسط، قسط شهريه. تضحك على ايه؟ بتضحك على ايه؟ انت يا ابني مجنون؟ انت بقى هي بقى ايه بقى؟ شغل التربيه والدلع و هات يا بابا خد واعمل لي يا بابا حاضر. ايه؟ كمان هتجيب لنا واحده كمان وتقول لي اخطب؟ ما انا معايا 10000 جنيه اجيب الشبكه على طول. مش جبتهم منين 10000 جنيه؟ ما انا مش شغل. ما انا شغل. من امتى يا مأمن انت كمان معاك 10000 جنيه؟ ما انا مش شغل. انت يا ابني حس. ما انا يا ابني اللي جواك ده ايه؟ انت هنا في ميه جوه؟ مفيش دم. مش هخطب. مش هتخطب ايه؟ انت كمان تقول مش تخطب. مش هخطب خلاص. مش عايز اخطب. انت ما تنطقش عايز تروح ما تخطبش. مش عايز اخطب. انت طلعت دين امي جننتني. انت جننتني في حياتي يا اخي. انت بهدلتني. ارحم امي بقى يا اخي. ارحم امي بقى. ارحم امي. ارحم امي بقى.